الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. كان كلامنا فيما سبق في تصوير الجامع بين الأفراد على القول بالصحيح، وقلنا يمكن أن نلتزم بوجود جامع بين الأفراد بوجوده الواقعي، وإن لم يكن له عنوان مشخص واسم مشخص. وأشكل على ذلك الشيخ الأنصاري قدس سره قائلا: إن ذلك الجامع لا يخلو واقعا من حالتين، إما أن يكون مركبا وإما أن يكون بسيطا. فإذا كان مركبا فهو لا ينطبق على الأفراد الصحيحة جميعا، وإنما ينطبق على بعض الأفراد الصحيحة، وذلك لأن المركب لا بد أن يتكون من أجزاء معدودة، فمهما فرضنا العدد لهذه الأجزاء، لو فرضناه مركب من 10 أجزاء فهو لا ينطبق إلا على الصلاة الصحيحة المكونة من 10 أجزاء. أما الصلاة الصحيحة المكونة من 15 جزء فهو لا ينطبق عليها، ويكون جامعا باطلا، لأن الجامع لا بد أن يكون مشتملا وشاملا لجميع الأفراد. أما الخيار الثاني أن تقولوا أن الجامع بسيط وليس مركبا، وهذا البسيط فيه فرضان: الفرض الأول أن يكون هو عنوان المطلوب، الفرض الثاني أن يكون عنوان ملزوم للمطلوب. أما الأول اللي هو عنوان المطلوب فيرد عليه أولا وثانيا وثالثا. أما أولا يلزم منه الدور، ثانيا يلزم منه الترادف، ثالثا. وقبل بيان الإشكال الثالث نقدم مقدمة سيأتي إن شاء الله تعالى في مباحث الاشتغال، أصالة الاشتغال، في مباحث العلم الإجمالي أو الشك في الأقل والأكثر، أو الشك في الأجزاء والشرائط. سيأتي هناك إن الشك على نوعين: النوع الأول أن يكون الشك في نفس عنوان متعلق الأمر، متعلق الأمر بنفسه ليس واضحا بل يكون مجملا، المأمور به مجمل وليس واضحا، وليس الشك في كيفية امتثاله، لا أصلا هو المأمور به مردد، كما لو تردد أمر المتعلق بين كونه متكونا من 9 أجزاء أو من 10 أجزاء، أي أن المولى أمرني ب9 أجزاء أو أن المولى أمرني ب10 أجزاء، فنفس المأمور به هو مجمل. وفي هكذا حالة ذهب المشهور من الأصوليين إلى جريان البراءة عن الزائد، فنجري البراءة عن الجزء 10 ونمتثل عن طريق 9.
الصورة الثانية أو الحالة الثانية أن يكون الشك لا في عنوان المأمور به والمتعلق، وإنما يكون المأمور به والمتعلق واضحا لا غبار عليه ولا إجمال فيه، وإنما الشك والتردد في محصله. الشك في المحصل، والمراد من المحصل ما يقع به الامتثال، فالمكلف يعلم بماذا أمر، المأمور به والمتعلق واضح عنده، لكنه يشك في كيفية الامتثال، يشك في جزء أو شرطين في المحصل فيما يقع به الامتثال، كما لو أمره المولى بشيء وكان ذلك الشيء واضحا عنده لا إشكال فيه، لكنه تردد بعد ذلك في كيفية تحصيله. تحصيل هذا الشيء يحتاج إلى هذه المقدمة أو لا يحتاج إلى هذه المقدمة؟ مثلا المولى أمره بالصلاة، فلنمثل هذا المثال، أمره بالصلاة ولكنه شك بعد ذلك أن كيفية إيجاد الصلاة خارجا يتوقف على الثوب الأبيض أو لا يتوقف، مو المأمور به والمتعلق، لا إيجاد الصلاة خارجا، تحصيل الصلاة خارجا يتوقف على الثوب الأبيض أو لا يتوقف، مثلا من هذا النوع. فهذا شك في المحصل. وفي هكذا نوع من الشك قال المشهور لا تجري أصالة البراءة بل تجري أصالة الاشتغال، لأن الاشتغال اليقيني يستدعي الفراغ اليقيني، وقد اشتغلت ذمته جزما ويشك أن ما أتى به خارجا يحصل الامتثال أو لا يحصل الامتثال، فماذا يحكم؟ يحكم أنه لا يحصل الامتثال إلا إذا كان متيقنا، لأن الاشتغال اليقيني يستدعي الفراغ اليقيني. خلاصة هذه المقدمة أن الشك إذا كان في المتعلق وفي عنوان المأمور به جرت البراءة، أما إذا كان الشك في الامتثال وفي المحصل لا تجري البراءة بل تجري أصالة الاشتغال. إذا اتضحت هذه المقدمة نقول بناء على القول بأن الجامع الذي وضع له لفظ الصلاة هو جامع بسيط وهو عنوان المطلوب، كما هو محل كلام، جامع بسيط وهو عنوان المطلوب، فهذا الجامع وهو عنوان المطلوب لا شك فيه ولا إجمال فيه، واضح المطلوب، واضح معناه، أصلا بسيط وليس مركب وواضح معناه. فإذا شككنا في جزء أو شرط في الصلاة فهذا راجع علما ليس إلى الشك في المتعلق والمأمور به، لأن المأمور به عنوان بسيط وواضح، فلا بد أن يكون الشك
في الجزء أو الشرط راجعا إلى الشك في المحصل. والنتيجة إذا كان شكا في المحصل فلا بد أن نجري أصالة الاشتغال ولا تجري أصالة البراءة. بينما المشهور من فقهائنا وأصولينا قائلون بالصحيح، ومع ذلك يقولون إذا شككت في جزء أو شرط في الصلاة، في جزء زائد أو شرط زائد في الصلاة، فيمكنك إجراء البراءة. فحكمهم بإجراء أصالة البراءة كاشف عن كون الشك أين في المتعلق والمأمور به وليس في المحصل. بينما على هذا القول الأمر ليس كذلك، إذ لو قلنا بأن الجامع هو عنوان المطلوب اللي هو عنوان بسيط والصلاة وضعت لذلك العنوان، يلزم على هذا القول أن الشك يكون شك في المحصل ويترتب عليه عدم جريان البراءة بل جريان أصالة الاشتغال. وهذا خلاف ما أفتى به المشهور، حيث أفتوا بمن؟ بإجراء أصالة البراءة، وإفتاؤهم بإجراء أصالة البراءة كاشف عن أن الشك ليس في المحصل وإنما الشك في المأمور به. إذا لا بد أن لا نقول بأن الجامع هو عنوان المطلوب، وإلا لزم عدم إمكان إجراء أصالة البراءة، وهذا خلاف المشهور. هذا هو الإشكال الثالث. قال وعدم جريان البراءة، هذا الإشكال الثالث. كلمة عدم معطوفة على كلمة الترادف اللي هو الإشكال الثاني. قال مع لزوم الترادف، مع لزوم الترادف. بعدين شنو قال؟ يعني لزوم عدم جريان البراءة مع الشك في أجزاء العبادات وشرائطها. يعني على هذا القول يلزم أننا لا نستطيع إجراء البراءة. لماذا؟ شنو العلة؟ لأنه على هذا القول سيرجع الشك إلى كونه شكا في المحصل، ولا بد أن نجري أصالة الاشتغال، ولكن هذا خلاف المشهور. وعدم جريان البراءة مع الشك في أجزاء العبادات وشرائطها. لماذا؟ يقول على هذا القول لعدم الإجمال حينئذ. يعني شنو حينئذ؟ حينما نقول إن الجامع هو عنوان مطلوب، ماكو إجمال في المأمور به وإنما الإجمال في المحصل. لعدم الإجمال حينئذ، يعني حين كون المسمى والجامع هو المطلوب، لعدم الإجمال حينئذ في المأمور به. المأمور به بين قوسين الصيغ فيها. يعني شنو فيها؟ يعني في العبادات. يعني الشك في العبادات في الجزء أو الشرط ليس شكا في المأمور به، وإنما الإجمال فيما يتحقق به. يا هو اللي يتحقق به؟ يعني المأمور به. وإنما الإجمال فيما يتحقق به المأمور به، أي إن الشك يكون شكا
في المحصل. وفي مثله، يعني شنو في مثله؟ وفي مثل هذا النوع من الشك، أي الشك في المحصل، لا مجال لها لأصالة البراءة. إذا كان الشك هو شك في المحصل لا مجال لأصالة البراءة، كما حقق في محله في مباحث أصالة الاشتغال في العلم الإجمالي والأقل والأكثر والشك في الشرطية والجزئية. إذا قلنا بأن الجامع هو عنوان المطلوب سيكون عنوانا بسيطا واضحا، ويكون الشك حينئذ في الجزء أو الشرط راجع إلى الشك في المحصل. وإذا كان الشك في المحصل لا مجال لأصالة البراءة. قد واحد يقول شنو المشكلة في ذلك؟ نقول هذا على خلاف ما ذهب إليه المشهور. لذلك يقول مع أن المشهور القائلين بالصحيح، لأن كلامنا كله على الصحيح، المشهور من القائلين بالصحيح، مع أن المشهور القائلين بالصحيح قائلون بها بأصالة البراءة عند الشك في الجزئية والشرطية، قائلون بها في الشك فيها، في من؟ في الأجزاء والشرائط في العبادات. قالوا إذا شككت في جزء أو شرط في العبادة فيمكنك إجراء البراءة. هذا لا ينسجم مع كون الجامع هو عنوان المطلوب، لأنه لو كان الجامع هو عنوان المطلوب لكان شكا في المحصل وأجرينا أصالة الاشتغال، بينما المشهور أجروا أصالة البراءة. إذن هذا هو الإشكال الثالث على القول بأن الجامع هو البسيط وهو عنوان المطلوب. أما الثاني اللي هو شنو الثاني؟ أن يكون ملزوم المطلوب، أي هو عنوان ملزوم للمطلوب مساو له، أي كلما تحقق ذلك العنوان فإن لازمه وهو عنوان المطلوب يتحقق. قلنا كعنوان مثلا المحبوب، أو عنوان الكامل، أو عنوان التام، أو عنوان ذو الملاك. كل هذه العناوين ملزومة علما للمطلوب، يعني إذا كان محبوبا فهو مطلوب، وهكذا البقية. إذا كان هذا هو المراد بالجامع فيرد عليه نفس الإشكال الثالث. نقول لو كان الجامع هو عنوان المحبوب فهو عنوان بسيط لا شك فيه، فإذا شككنا في الجزء أو الشرط فهذا ليس شكا في المأمور به، وإنما هو شك في المحصل، فلا بد أن نجري أصالة الاشتغال، وهذا خلاف فتوى المشهور بإجراء أصالة البراءة. نفس الكلام صح. وبهذا يعني شنو وبهذا؟ يعني وبهذا الإشكال الثالث وهو عدم جريان البراءة يشكل لو كان البسيط هو ملزوم المطلوب وليس هو المطلوب، كعنوان المحبوب مثلا. أيضا يعني شنو أيضا؟ كما أن الإشكال قد ورد على عنوان المطلوب كذلك يرد الإشكال على عنوان ملزوم المطلوب. طبعا وأيضا حتى الإشكال الثاني هم يرد وهو الترادف، أيضا سيلزم حصول الترادف، وهذا ما لا يقول به أحد. هذا تمام بيان إشكال الشيخ الأنصاري قدس سره. الجواب: نحن نختار الشق الثاني، وهو كون الجامع
عنوانا بسيطا وليس مركبا. نختار أن الجامع ماذا؟ بسيط وليس مركب. وكذلك نختار الفرض الثاني، اللي هو شنو الفرض الثاني؟ وهو كونه ملزوم للمطلوب وليس عنوان المطلوب. ولا يرد علينا الإشكال الثالث الذي أورده الشيخ الأنصاري. يعني احنا قلنا إذا كان ملزوم المطلوب يرد عليه يا أشكال عدم جريان البراءة. نقول هذا الإشكال لا يرد علينا. يعني نختار عنوان بسيط وهو ملزوم المطلوب ومع ذلك تجري البراءة ولا يرد علينا الإشكال. وذلك بيان هذا يحتاج إلى بيان كمقدمة، وإن كان أشار إليها الآخوند إشارة مضغوطة سنعبر عنها. نقول لدينا صورتان. الصورة الأولى أن يكون المحصل، طبعا خنخصص كلامنا مثلا عن مثال الصلاة حتى لا نشعب بالأمثلة. أن يكون المحصل وهو مجموعة الأجزاء والشرائط أو ما يعبر عنه بفعل المكلف الخارجي، اللي هو يحقق الامتثال، الأفعال والأقوال التي يأتي بها المكلف خارجا. هذا شو نسميه؟ هذا المحصل. أن يكون المحصل الذي هو الأفعال والأقوال التي يأتي بها المكلف خارجا، والمتحصل وهو المأمور به متعلق الأمر. أن يكون المحصل والمتحصل بينهما اتحاد وجودي واتحاد مصداقي. اتحاد المصداقي هو الاتحاد الوجودي. أي أن يكون المحصل والمتحصل أي المأمور به كلاهما يوجدان بوجود واحد خارجا، فتكون العلاقة بينهما علاقة الكل الطبيعي مع أفراده. فكما أن الكل الطبيعي متحد في الوجود الخارجي مع أفراده ومصادقه، فهكذا عنوان المأمور به أي المتحصل متحد في المصادق الخارجية مع المحصل، اتحاد مصداقي خارجي. مثلا نقول الصلاة موضوع علما للجامع، والجامع ما هو؟ الجامع هو عنوان بسيط ملزوم لعنوان المطلوب كعنوان المحبوب. فالمولى حينما يأمرني بالصلاة فهو يأمرني بذلك الجامع الذي هو عنوان المحبوب. لأن سؤال عنوان المحبوب كيف يتحقق خارجا؟ كيف يوجد خارجا؟ الجواب عنوان المحبوب
إنما يوجد خارجا عن طريق الصلاة الخارجية التي هي الأفعال والأقوال الصادرة من المكلف. والأفعال والأقوال الصادرة من المكلف خارجا هي محصل أم متحصل؟ محصل. فيكون وجود المأمور به وهو عنوان المحبوب لا يتحقق خارجا ولا يوجد خارجا وليس له مصادق في الخارج إلا عن طريق المحصل وهو الأفعال الخارجية التي تصدر من المكلف. فإذا رأينا المكلف قام وصلى، قرأ الفاتحة وركع وسجد وإلى آخره، هذا المصداق علما. أولا هو مصداق لعنوان المحبوب اللي هو شنو؟ المأمور به، اللي شنو سمينا المأمور به؟ المتحصل. وكذلك هو عنوان علما للمحصل، لأن الامتثال كيف يقع؟ بهذا المصداق الخارجي. فيوجد إذن بين المأمور به وبين المحصل، أو بعبارة أخرى بين المتحصل وبين المحصل يوجد اتحاد مصداقي. ولذلك يعبرون عن ذلك قائلين: يكون المأمور به وهو المتحصل الجامع عنوان المحبوب، هذا شيء يكون منتزعا من الفرد الخارجي علما للمحصل. أن يكون، عيد لك هالعبارة، أن يكون عنوان المأمور به اللي هو عنوان المحبوب اللي هو عنوان بسيط، أن يكون منتزعا من الفرد الخارجي للمحصل. ومرادنا كونه منتزعا يعني شنو؟ كونه متحدا معه خارجا. ولكن الفرد الخارجي للمحصل اللي هو خارجا بسيط أم مركب؟ مركب. الصلاة الخارجية مركبة من أجزاء وأقوال وأفعال. أما عنوان المأمور به وهو عنوان المحبوب فهو بسيط. هذا بسيط وذاك مركب، لكنهما متحدان في الوجود الخارجي. ولاختلافهما في البساطة والتركيب نعبر عن كون الأول اللي هو عنوان المحبوب منتزعا من الثاني وهو المحصل المركب الخارجي. فالانتزاع الذي ذكرناه الآن ليس هو الانتزاع الاصطلاحي، يعني يوجد منتزع منه ثم نأتي وننتزع شيئا آخر يغاير المنتزع منه. لا، ليس هذا المراد. وإنما المراد أن هذا العنوان البسيط الجامع يتحد مع المحصل في المصداق الخارجي، ولكن باعتبار أن هذا العنوان بسيط والمحصل الخارجي مركب، فنعبر عن هذا البسيط بأنه منتزع من هذا المركب. هذه هي الصورة الأولى. إذا ما هي الصورة الأولى؟ كلامنا كله بالصورة الأولى، ما نسيت إن شاء الله. كلامنا في الصورة الأولى اللي هي شنو؟ أن يكون المأمور به وهو المتحصل متحدا مع المحصل
في المصادق الخارجية، اتحاد الكل مع أفراده. وفي هذه الحالة أو الصورة إذا شككنا في جزء أو فرد زائد للصلاة، مو فرد، شرط، إذا شككنا في جزء أو شرط زائد للصلاة الخارجية، متى شككنا هل هي مشروطة بقراءة الدعاء، هل القنوت جزء منها أو ليس جزءا منها، هذا شك وين؟ في المحصل لو في المأمور به، هذا شك بمن؟ في المحصل، أي أن الصلاة الخارجية التي عن طريقها نحصل الامتثال، كيف يحصل الامتثال؟ ب9 أجزاء أم 10 أجزاء، يعني بالإضافة إلى القنوت، فهذا شك في المحصل. والذي ينبغي أن يقال إذا كان شك في المحصل لابد أن نجري لا أصالة الاشتغال. قبل شوية قلنا الشك في المحصل لابد أن نجري أصالة الاشتغال، ولكننا لا نقول بذلك مع كون الشك هنا شكا في المحصل نلتزم بإمكان إجراء البراءة. لما قلناه قبل قليل، وذلك لوجود اتحاد مصداقي بين عنوان المحبوب وهو المأمور به وبين المحصل. قلنا بينهما اتحاد مصداقي، هذه الصورة الأولى. وإذا كان بينهما اتحاد مصداقي فإذا شككنا في مصداق المحصل فهذا معناه شك في مصداق المأمور به. بينهما اتحاد مصداقي، المأمور به والمحصل بينهما شنو؟ اتحاد مصداقي، مصداقهما واحد. فإذا شككنا في مصداق المحصل هذا معناه أننا شككنا في مصداق المأمور به، والشك في مأمور به والشك في المأمور به مجرى لأصالة البراءة وليس مجرى لأصالة الاشتغال. والنتيجة نحن نلتزم يا شيخنا الأنصاري، نحن نلتزم بأن الجامع هو عنوان بسيط ملزوم للمطلوب وهو عنوان المحبوب، ولكن هذا العنوان الذي هو المأمور به عنوان المحبوب متحد مصداقا مع المحصل، فالشك في المحصل راجع إلى الشك في المأمور به. فحتى لو شككنا في المحصل نجري أصالة البراءة، لأن الشك في المحصل هو شك في المأمور به، والشك في المأمور به مجرى لأصالة البراءة. فنحن نقول بهذا الرأي، وهو أنه عنوان جامع بسيط هو عنوان المحبوب، لكن مع ذلك لا يرد علينا الإشكال الثالث، لأن الإشكال الثالث ماذا كان يقول؟ لو قلتم بأن الجامع هو المحبوب لكان شكا في المحصل ولكان مجرى لأصالة الاشتغال وهو خلاف المشهور. نقول لا، نحن نقول الجامع هو المحبوب والشك في المحصل، لكن مع ذلك نجري أصالة البراءة طبقا للمشهور. والنكتة في ذلك هو وجود الاتحاد المصداقي. هذه الصورة الأولى. لا، ما زال متحد مع المأمور به، فراح يكون شك في المأمور به فنجري أصالة البراءة، فلا إشكال من هذه الجهة. الصورة الثانية
أن يكون المحصل والمتحصل، أكرر دائما المتحصل اللي شو المقصود به؟ المأمور به، غير متحدين في الوجود الخارجي. الصورة الأولى قالت متحدان في الوجود الخارجي، الآن شو نقول؟ غير متحدين في الوجود الخارجي، يعني غير متحدين في المصداق، بل كان أحدهما مقدمة للآخر. أن يكون المحصل مقدمة للمتحصل والمأمور به. إن شئت قل أن يكون المحصل علة للمأمور به والمتحصل، يعني المحصل علة والمتحصل معلول خارجا. وإذا كان عندنا مقدمة وذي المقدمة أو علة ومعلول فبينهما مغايرة أم اتحاد؟ بينهما كمال المغايرة. مثاله لو قلنا بأن الطهارة المأمور بها شرعا هي الطهارة الباطنية النفسانية، العنوان معنوي، وليست هي الحركات الخارجية، غسل الوجه وغسل اليد اليمنى واليسرى ومسح الرأس ومسح القدمين، وإنما المأمور به هو الطهارة الباطنية. أما هذه الحركات الخارجية التي تسمى وضوءا أو تسمى غسلا، هذه الحركات هي مقدمة لتحصيل الطهارة الباطنية التي هي المأمور به. زين، هنا يوجد اتحاد مصداقي أو لا يوجد؟ المحصل ما هو المحصل؟ هو هاي الأفعال الخارجية، الوضوء أو الغسل. زين، المتحصل هو الطهارة الباطنية، المأمور به هو الطهارة الباطنية. هنا توجد مغايرة بين المحصل والمتحصل، لأن المحصل علة لوجود الطهارة الباطنية وهي المأمور به، توجد بينهما مغايرة في المصداق. هذا مقدمة لذاك، هذا علة لذاك، فتوجد بينهما مغايرة. إذا وجدت بينهما مغايرة، فإذا شككنا في جزء أو شرط من أجزاء الوضوء أو من أجزاء الغسل، فهذا شك في المحصل أم شك في المأمور به؟ هذا شك في المحصل. وإذا كان شكا في المحصل فيكون مجرى لأصالة الاشتغال، ولا يمكن أن نقول نجري أصالة البراءة في هذا المورد. لماذا؟ إذ لا يوجد اتحاد بين المحصل والمأمور به. إذن إجراء أصالة الاشتغال عند الشك في المحصل إنما يكون منحصرا بالصورة الثانية، فيما لو كان المحصل مغايرا في المصداق للمتحصل، بينما ادعاؤنا ليس من هذا النوع، وإنما ادعاؤنا من النوع الأول والصورة الأولى، أن يكون المحصل متحدا مع المتحصل. فالشك في المحصل مجرى لأصالة البراءة وليس مجرى لأصالة الاشتغال، فنقول بذلك ولا نخالف المشهور. هذا المطلب واضح إن شاء الله. الآن هذا المطلب سنطبقه على العبارة، بس شوي شوي إن شاء الله، حتى العبارة شوي مضغوطة.
والإشكال في تصوير الجامع من قبل الشيخ الأنصاري مدفوع. هذا أيضا خلاف المشهور، لأن المشهور لا يفرق بين صورتين، وإنما المشهور أيضا يقول الشك في المحصل سواء وجد اتحاد أو لم يوجد اتحاد هو مجرى من أساس الاشتغال. هذه دعوة. نعم. هذه دعوة. من قال لك إن المشهور يقول أنه حتى في صورة الاتحاد يقول بالاشتغال؟ بل عكس ذلك في الصلاة مثلا، إذا شككنا أن الصلاة من 9 أجزاء أو 10 أجزاء قالوا نجري البراءة، مع أن الشك في المحصل. شك في المحصل. هاي الصلاة الخارجية اللي هي الأفعال الخارجية 9 لو 10 يحصل الامتثال ب9 لو يحصل الامتثال ب10، هذا شك في المحصل لو المتحصل. المشهور قال بالبراءة. المشهور قال بالبراءة. نحن الآن مع المشهور، الآن نتكلم بكلام المشهور. قال بعضهم نجري الاحتياط، هذا بحث آخر، وحاول أن يصور علما إجمالي بشرط لا وبشرط شيء، هذا كالمحقق العراقي، الآن ما لنا علاقة به. الآن نتكلم عن المشهور. المشهور قال يمكن أن نجري البراءة، وإذا أجرى البراءة مع أن شك في المحصل، شنو العلة مالته؟ هي الاتحاد، وإلا ما إلى أي تفسير آخر. مدفوع بأن الجامع اللي نختاره إحنا، ماذا نختار؟ الجامع هو عنوان بسيط، ولكن ليس هو المطلوب، وإنما هو ملزوم للمطلوب كعنوان المحبوب. ولا يرد علينا الإشكال الثالث، وهو لزوم إجراء أصالة الاشتغال عند الشك في الجزء أو الشرط، بل نجري أصالة البراءة لوجود الاتحاد المصداقي. قال مدفوع بأن الجامع إنما هو، راح رأسا يدخل لك في الصورة الأولى، بعد ما يقول لك عندنا صورتان، رأسا يدخل في الصورة الأولى. بأن الجامع هنا إنما هو مفهوم واحد. يعني شنو واحد؟ يعني بسيط، منتزع عن هذه المركبات. يا مركبات، شنو مقصود المركبات؟ الصلاة الخارجية، يعني المحصل الخارجي مركب. طبعا هاي المركبات تختلف في عددها، بعض الصلاة 10 أجزاء، بعض 12، بعض 15، وكلها صلاة صحيحة. صلاة المسافر، صلاة الحاضر، الصلاة عن قدرة، الصلاة عن عجز. المهم هي مركب خارجي، فهذا المركب الخارجي الذي هو المحصل ننتزع منه عنوان بسيط واحد جامع، وهو المأمور به، اللي هي الصورة الأولى هنا، ويكون بينهما اتحاد مصداقي. بأن الجامع إنما هو مفهوم واحد منتزع عن هذه المركبات المختلفة. طبعا شنو مرادنا من منتزع؟ يوجد بينهما اتحاد مصداقي، ولكن لاختلافهما بساطة وتركيبا عبرنا هنا بأنه منتزع، وليس الانتزاع الاصطلاحي. بأن الجامع إنما هو مفهوم واحد منتزع عن هذه المركبات المختلفة. يعني شنو مختلفة؟ زيادة ونقيصة بحسب اختلاف الحالات. المسافر صلاته تنقص عن صلاة الحاضر، هذا مو شيء يعني مطلب جديد، مجرد إشارة. متحد، يا هو المتحد، هذا صفة للمفهوم، هذا المفهوم الواحد متحد معها، ويا مع هذه المركبات الخارجية التي انتزع منها، متحد معها نحو اتحاد. يا اتحاد المصداقي، اتحاد الكلي مع أفراده. زين، اللي هي هاي الصورة الأولى، لأن المفهوم الواحد هو المأمور به وهو المتحصل، وهذه المركبات هي المحصل، وبينهما اتحاد مصداقي. وفي مثله، يعني في مثل هذه الصورة، أن يوجد بينهما اتحاد في المصداق تجري البراءة. لماذا تجري البراءة؟ لأن الشك في الجزء أو الشرط
وإن كان شكا في المحصل، لكن باعتبار اتحاده مع المأمور به يكون الشك في المأمور به ويكون مجرى لأصالة البراءة ويكون مطابقا لما قاله المشهور ولا يرد الإشكال السابق. شلون يعني تدري؟ لا احنا ما زال صار عندنا شك في المأمور به. الشك في المحصل أدى إلى الشك في المأمور به لاتحادهما مصداقا، وإذا صار عندنا شك في المأمور به بالنتيجة إذا نجري البراءة، لأنه عندنا قاعدة تقول كلما كان الشك في المأمور به لابد أن نجري البراءة، والآن حصل عندنا شك في المأمور به فنجري البراءة. زين، إنما لا تجري البراءة في صورة، في الصورة الثانية، وإنما لا تجري أصالة البراءة فيما إذا كان المأمور به اللي شنو سميناه المتحصل أمرا واحدا خارجيا مسببا عن مركب، مو منتزع. اكو فرق، هناك عبر بالانتزاع بيا صورة الاتحاد المصداقي، اما الان هنا لا، مسبب. ما هو سببه؟ هو هذا المركب الخارجي، مو منتزع من المركب، وانما معلول ومسبب عن المركب. فالمركب يكون علة، وهذا العنوان ايش راح يصير؟ معلول، والعلة والمعلول بينهما اختلاف في المصداق الخارجي. إذا كان المأمور به أمرا واحدا خارجيا لكنه شنو؟ مسببا عن مركب اللي هو الصلاة خارجيا مثلا مردد بين الأقل والأكثر ك9 أجزاء أو 10 أجزاء. طبعا الصلاة ضربناها للمثال الأول، لا مثاله هو اللي الطهارة، المأمور به ما هو؟ المأمور به هو الطهارة الباطنية. زين، المركب الخارجي ما هو؟ هو الوضوء الخارجي. والطهارة الباطنية أمر مسبب عن الوضوء الخارجي، وهذا الوضوء الخارجي شككنا في جزئه، يعني يدور بين الأقل والأكثر. زين، بينهما مغايرة أم ليس بينهما مغايرة؟ نعم بينهما مغايرة. هنا تجري أصالة الاشتغال. وإنما لا تجري البراءة فيما إذا كان المأمور به كالطهارة الباطنية أمرا واحدا بسيطا خارجيا لكنه مسببا عن مركب اللي هو الوضوء الخارجي مردد بين الأقل والأكثر، كما إذا شككنا في جزئه أو شرطه كالطهارة الباطنية. هذا مثال علما في الصورة الثانية، كالطهارة الباطنية المسببة عن الغسل أو الوضوء الخارجيين، فيما إذا شك في أجزائهما، أجزاء الوضوء والغسل الخارجيين. فهنا صار عندنا الشك في من؟ في المحصل، ولا يكون شكا في المتحصل لوجود المغايرة، لأنهما سبب ومسبب وليس منتزعا منها. انت بعد كمل. وما نقوله وما ندعيه ومحل كلامنا هو من النوع الأول، من الصورة الأولى. يعني شنو الصورة الأولى؟ بينهما اتحاد مصداقي. إذن إذا كان من الصورة فتجري البراءة ولا يكون مخالفا للمشهور. هذا كله على الصحيح في تصوير الجامع على الصحيح. وأما على الأعم فتصوير الجامع في غاية الإشكال، فما قيل في تصويره أو يقال وجوه 5 تكفي. والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. دليل هنا هو ساكت عن إشكال الترادف كأنه يعتبر هذا إشكال جدلي، يعني مو إشكال حقيقي، يعني يعتبر